بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومبروك الوصول كده، يعني كده ان شاء الله بإذن الله الوصول ل كأس العالم بعد النهارده التعادل الإيجابي اللي هو كان كله متخوف ان كان بوركينا النهارده تعملها وتكسب، ولكن الحمد لله حافظنا على فارق الخمس نقاط اللي بيننا وبينهم، والتعادل مش وحش. التعادل طبعا ادانا احقيه ان شاء الله الماتش من اللي جاي نكسب، خلاص الموضوع انتهى ووصلنا كاس عالم ومبروك لمصر. ولكن احنا الماتش اللي فات قلنا مش هنتكلم في فنيات، النهارده هنتكلم بعض الفنيات شويه. ليه؟ لان دي اتقل فرقه معاك في المجموعه، دي الفرقه اللي هي بتدبدب وراك، دي الفرقه اللي جايه وراك، فانت لما تتعادل معاها مش وحش. ولكن انا من وجهة نظري النهارده لو لعبنا بطريقه اللي هي 4-3-3 نكسب، 4-2-3-1 نكسب. في شويه حاجات انت اتعادلت ماشي، لما الشوط الثاني بالذات من الدقيقه 60 للدقيقه 69 لما حطينا الكرة على الارض ومسكنا الكرة وبدانا نحطها من رجل لرجل بينا فرقه بوركينا ان هم لعيبه عاديه جدا وقليله جدا، واحنا اللي بقى لنا الغلبه ولينا السيطره. وانا اعتقد ان لو مصطفى محمد بيلعب من البدايه اعتقد ان احنا كنا هدفنا في التوقيت ده، لان احنا مع كل الاحترام يعني لأسامة فيصل اللي انا كنت بقول عليه الفتره اللي فاتت، ولكن مصطفى محمد لما بيبقى في الفورمولا بيفرق، بدليل ان هو نزل في الدقيقه 83 مضيع 3 فرص. ما بالك ده بقى لو من بدري شويه كان موجود في الملعب. دي حاجه. تاني حاجه طبعا حاجات طبعا تجنن، يعني ما نعرفش اذا كنا احنا بقى بنفهم في الكوره ولا ما بنفهمش. واحد بقى له 3 شهور بغض النظر النهارده بيلعب قدام فرقه بصراحه كلها مش ما فيش كوره اتشطت على الشناوي. تخيل بقى ان الفرقه اللي بتنافسك دي وجاي بتدبدب وراك مفروض النهارده تضيع 5-6 فرص و2 في العارضه والباك يطلع من على الخط وكانوا يعملوا لك قلق لان دي فرصتهم الاخيره. ولكن فرقه عاديه وفرقه سلبيه وفرقه ضعيفه، لو احنا استغلنا